بدون شواهد. حنا لو ما في شاهد اصلا، ما دام قال الله صدق الله. الله يقول فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا، يعني من اسباب الرزق، من اسباب المطر الاستغفار، وايضا يمددكم باموال. يمددكم، هو يمددكم مو غيره، يمددكم باموال وبنين. باموال وبنين. بعض الناس قال انا والله ما تزوجت او تزوجت وما جاني عيال الحين، نقول استغفر، اكثر من استغفار. سبب عظيم ان الله سبحانه وتعالى يعطيك اموال ويعطيك بنين.